السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومع أول أيام شهر رمضان المبارك وفي ظل استمرار حرب التجويع الإسرائيلية التي يفرضها الاحتلال الإسرائيلي على سكان مناطق شمال قطاع غزة، بفضل الله عز وجل تم تجهيز هذه الكمية من الطرود لتوزيعها على النازحين في شمال القطاع بتبرع كريم من مسلمين الباكستان بواسطة مؤسسة براستكس وكراتشي. كل الشكر والتقدير والاحترام للداعمين ولدعمهم المستمر والمتواصل في صمود أبناء شعبنا الفلسطيني والتخفيف عن معاناتهم في ظل استمرار حرب التجويع. أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة في الخطى، وتعيش حياتك هانئا بالصالحات لتربطا، بالصالحات لتربطا. أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة في الخطى، وتعيش حياتك هانئا بالصالحات لتربطا، بالصالحات لتربطا. كم من أناس كالمطر مروا وقد تركوا الأثار، لله ساروا مخلصين فنعم دار المرسلين. كل عام وانتم طيب ورمضان كريم. إن شاء الله ربنا ينعاد رمضان الجاي وإحنا بخير وبسلام يا رب. تفضل، هاي هدية مقدمة من مداد الخير بمناسبة شهر رمضان المبارك. السلام عليكم.